السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إخوان، كي دايرين؟ أمور هنية، مزيانين، مهلين في الوالدين. المهم ديما تهلاو ليا 5 5 في الوالدين. إخوان، اليوم جينا نقول لكم واحد القصة اللي وقعت في إيطاليا والأخص في بولونيا. هاد القصة هادي الإخوان هي عبرة من البلاد، جاي بنادم مخطر بداكشي ديال البلاد، اش ما دار بنادم باش يدبر على القوت ديالو. ايطاليا كما كتعرفوا بلاد تبزنيس وبلاد ديال spacciatori، كنقولوا spacciatori هما تبزنيس ديال بصح مع la camorra، مع المافيا، تخربيق. المهم تخربيق بسير احمر كما كيقولوا. هاد الاخوان هادو اللي ولاد العمالة ديالي اش ناضوا داروا هما بحكم انهم جاو على الطريق ديال سوريا فاش هي مات كانت الحرب اللي ناضت في سوريا مع بشار وهذاك الروينه اللي ناضت، بغاو يديروا عليه الثورة وكذا وهادي. ناضوا هادو دخلوا على سوريا وعلى تركيا وهنغاريا وبلغاريا ومقدونيا، كيقطعوا 70,000 دولة. يلاه كيوصل لطاليان ولا يطلع لالمانيا ولا فيما عنده ولاد العمالة ديالو كيجي كي يكمل معاهم. الو فين؟ الو انا بولونيا. المهم هادو خوتي جايين ما عارفين والو، ما عارفين حتى شي حاجة. جاو دخلوا لواحد الخربه، حيت طاليان صراحة معروفة غير بالخرب، ما كاينش ديك، ما عندكش الوراق ما تسكنش، والله ما تسكن، كلشي راه الناس عارفين الا ما عدا من هبه ودبه. الا كان عندك شي صاحبك ولا شي حاجة اللي كيديبانيك. المهم النهار الاول النهار الثاني راه كيديبانيك. المهم هادو دبروا استقروا بعدا في واحد الخربه ما كنت ساكن حداهم. من بعد دبروا على واحد هذاك اش كيقولوا واحد البرقمان، باقي ما كايناش طيماكس هذيك الساعة، داك الوقت باقي ما خارجش، كاين برقمان. شتو داك البرقمان راك عارف بداو يتزعلوا، راكم عارفين ما راكبينش على الماطر في البلاد، ما محلبينش، راكبين على موطور خضر على ورق على جوج مولاه مديكلاري، ما خاطيهم تبزنيز والتخربيق لا اللعبة وهادشي والو خاطيهم. الانسان مادام الدولة الايطالية كتشدك بسلعه وكتشدك بهادي وكتطلقك الا كتقول لك سير بزنس وما تسرق ما دير حتى شي حاجة اللي خايبة، هما عكس. حيت هنا في اوروبا كاينين بلادات كل وعندها اللي ديالها، يعني كل وعندها القانون ديالها. مثلا بحال اسبانيا يشدوك سارق كيعطوك multa، في ايطاليا يشدوك سارق 4 سنين والخلاف على ذلك. اسبانيا تشدك بالتبزنيس بهادي كتغرقك، ايطاليا تشدك بالتبزنيس كتطلقك، كيبقى يجمع لك هداك الشيء. شدوك بشكلات الطراف، شدوك بشي 4 الطراف كيطلقوك، كيبقاو يجمعوا لك. المهم كل دولة عندها القانون ديالها. هادو تبعوا قانون ديال الغابة. هاد الاخوان هادو اللي هما ولاد العمالة ديالي وجاو على السيروكا، جاو جاهلين، بغاو يدخلوا الفلوس باي طريقه. ما بانش لهم في التبزنيس اللي هو بحال كتسمح به السلطات الايطالية بالتبزنيس بال spacciatori. المهم قال لي اش نديرو نوليو نبراكيو بهاد الموطورات. بداو كيدوزوها، بداو كيخطفوا التليفونات، كيهودو هازين بوضلعه معاهم، 7 نقشات، داكشي ديال البلاد، braquage ديال البلاد. اضربوا شي شهر ما غاديش تيك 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 كيجمعوا التليفونات كيصيفطوهم من البلاد. قالوا وصلنا. ديما تكيكا الاخوان هي اللي كتنغم، لا غبريه لا سيدي زكري، كاينه اتاي ودكيكا الاخوان بالشيبه. المهم داو براكيو، كاين شديو ليه الفلوس، شي كيديو الذهب، نتفو البنادم. بداو كيطولوا في المسيرة الاخوان، بداو كيطولوا في المسيرة. ولاو هاد النهار خرجوا في واحد وصاحبته فشي جرده براكاوهم، وداك خينا صحيح، ويتزيد معاهم ويضربوه، ضربوه قاسوه شي القلبه ديالو. المهم هما مدو ما جابوا بان راه روح طاحت، الدريه بدات كتغوت، ما اداوش الدريه، حيت دابا هما داو التليفون داو الصاك للدريه، راه خرجاتو النفس على صاحبته طالياني وهي دير بوم مات. كاين شي مغربي، ما كايناش بحال اللي كيديروا لهم، بحال اللي هذاك الكلب، ما كايناش مع بك طيارة للبلاد. المهم دوروا الكاميرا، ناضوا شدوا الموطور داو حركوه في واحد البلاصه. ملي سمعوا هذيك الروح طاحت، حيت كدير بوم في ايطاليا كتسمع، شدوا داك الموطور حرقوه، يعني باش ما تبقى لا بصمات لا والو. المهم داروا في الكاميرات شارع بشارع، شارع بشارع، شارع بشارع. ال carabinieri، la brigade ديال ال carabinieri ما وقفاتش على هاد الحد هذا، بقات كتابع كاميرا منين جايين، منين هادي، شارع بشارع، على كيلومترات. لا بغاو يجيبوك يجيبوك، هادوك الناس واعرين. المهم هما يدخلوا عليهم الخربة، جابوهم بقاو تعرفوهم، راكم عارفين كنقولوا لهم النباره ديالنا ديال البلاد. وصراحة انا هادو ما كنسميهمش نباره بيني وبينكم، ولا مخبر ولا برقاق، لا بالعكس. واش تجيتي لايطاليا باغي تسرق وتضرب بنادم، تا خاصك الحبس بيني وبينك من الاخر باش نكونوا واضحين. المهم مغاربة ساعدوا في هادو باش تتشدوا، باش نكونوا واضحين. وهادو راه ما كيتسموش برقاقه الاخوان، ولا شي باطوس ولا زعما برقاق. يعني يا صاحبي تشد الدري وضربو وديريه ديالو وتخسر واحد وخسرو وضربو العذاب. شدوهم دخلوا عليهم الخربه، لقاوهم هما شي 8. المهم فرزوا حتى الاخرين تا هما مشاو معاهم التحقيق. هذا هو المشكل دابا، المشكل انهم مشاو معاهم في التحقيق، تا هما مشاو معاهم في التحقيق. طلع سيروجين ما عاد شي 6 شهور عاد باش خرجوا اخرين براءه، والاخرين كسلوهم 15 عام. اللي ما ضربش 15 عام، والاخر عطاو 30 عام اللي ضربوا للقلب. المهم دوزوا الحبس ديالهم. هاد الدراري انا كيفاش غادي نعرف القصة ديالهم؟ دخلت انا على التخربيق وهادي، دخلت معاهم. وكيفاش عرفت القصة؟ عرفتها من عندهم من داخل الحبس بولونيا. ضربنا الحبس معاهم مجموعين، كنت ضربت واحد الشهور وخرجت، وكانت عندي عام وحيدوا لي 6 شهور. ومنهم فين عرفت هاد القضية هادي اللي ديال ال braquage. وال braquage صراحة انا ما كنصحوش هنايا، ماشي normal، ماشي حتى في البلاد ما بقاتش، ولات عندي موضات هاد القضية ديال ال braquage وضرب بنادم ودير بنادم وضربو في الاخر. ماشي معقول صراحة، ماشي معقولة الاخوان. الحاجة اللي معقولة مع ولات بزاف ديال الحلول باش تولي تدبر على راسك صراحة. دابا حاليا في هاد ال momento هادي، في هاد الوقت هادي، هاد الوقت ديال 2023 وهادي راه بهاد التكنولوجيا كاين بزاف ما دير، كاين بزاف ما دير، تشري pièces لوحو في الانترنت، بزاف ديال التخربيق. يعني شي حاجة اللي تادي بك المهلوكه ما عندك ما دير بها الاخوان، لان اخرتها وعاقبتها حبس، والحبس راه كيهرس كما كنقولوا الاخوان. لحد الان باقيين كيضربوا في الحبس هاد الاخوان، ما نقصوا لهم والو، جاهم السيناف ما عاد زادوهم. ملي سمعت انا حيت كنت خرجت وغيرت في ايطاليا، لا ما سمعت من حساب ولاد دربنا انهم زادوهم شي حاجة، ما نقصوش ليهم، حيت كانوا طالبين داروا النقد والابرام، ولكن ما نقصوا لهم، بالعكس زادوهم. في الطاليان ما كتساعدش في هاد الامور هادي، لان حيت الضحايا واقفين وراهم عائلات، وعائلات اللي ايطالية راه ما كتسمعش، لا خص ما كتسمعش. اكثرية الايطاليين ملي كيسمعوا شي ولد بلادهم مات ولا شي حاجة كينوضوا لها لا. وكانوا المغاربة بيني وبينك كنا كنخدموا في الجرادي، شي كيضرب شي كيقول لكم موتوا نتوما ناس مخربيقين كتقتلوا لنا ولادنا، وهادي تخربيقه بالسيل الاحمر ما على بالهمش. يعني جيتي مضروب ولا شي لعيبة موت انت وولد بلادك، نتوما معروفين علاش كتضاربوا، معروفين علاش كتنوضوا الروينه. اما ملي كيموت شي ايطالي مثلا بالغبره ولا كيموت overdose، كيمشيو كيقلبوا ليه التليفونات ديالو ديال هذاك اللي مات، وكيمشيو يجبدوا هذاك اللي باع عليه، اللي غادي استغفر الله العظيم كيولي غادي بالغرق المبين. هذاك اللي باع عليه كيولي حيت علاش؟ حيت تكون يعطيك شي حاجة اللي ماشي هي هذيك، كتكون زايدة بزاف في la dose ولا كتكون ناقصه في la dose، كيكون ضاربه ب ليطامينا ولا ضاربه بالدواء ولا بشي لعيبة، السيد على نيتو كيشدها كيدوكا، ولا كاين اللي كيكميها كيولي overdose، كيحقوا فيها تحقيق عميق صراحة. كيرجعوا لهداك اللي باع ليه حتى كيديروا ليه trapo كيشدوه. هنا من هذا المنبر هذا استودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه. ما تنسوناش اللايكات الاخوان، راه كنقدموا لكم هاد الفيديوهات وحنايا عندنا dérangement وعندنا خدمة ديالنا، وكنخليو لكم واحد ال période باش كنحكيو لكم هاد القصص هادو اللي كان باش شوية الانسان باش يعرف ما يدور وما يجري في اوروبا، والحوايج اللي خاصهم éviter هم بنادم، يعني ماشي غير يديرهم في الهامش، يلوحهم في سله المهملات. كاين شي حوايج اللي ما خصهمش يداروا هنا في اوروبا، كهاد مثلا الخطفة، تليفونات، راكب على موطور مسروق ما تركبش عليه، حتى تركب عليه وغادي وكتخفخف. هنا وهنايا كاينه واحد الفكرة، هنايا هنا في سبليون، هنا كتكون غادي طوموبيل البوليس وراك وكتضرب لك البلاكه الصورة مينطو، كتعرف موطور فيه la visite فيه ال seguro، بلا ما يحتاج يشدك انا وقف ولا هادي، هو وراك وقفت وراك الطوموبيل ديال البوليس كتضرب لك ال matricule، كتعرف الموطور واش مسوري فيه ال seguro فيه la visite ديالو، شكون اللي راكب عليه، سميت اللي راكب عليه، واش عنده شي pénal ولا ما عندوش. المهم من هذا المنبر هذا استودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه، واترككم في حلقة لاحقة ان شاء الله. ما تنسوناش تدعمونا في ال like الاخوان، عدد المشاهدة كثير ولكن اللايكات قلال. السلام عليكم.